Étés. ونص فنجان 15 à 20 grammes de خضرة. نعاود نبنيها ونحطها في الأخير. سمير بن عيسى، مساء الخير. مساء النور زبير، واش راك؟ الطابليه كاش راك شاف؟ اليوم قلبتها شاف مع les pâtes extra. خلاص c'est bon، coaching، vive les chefs، ياكلوا يزهاو يديروا البنه والناس يحبوهم، قلت نولي شاف خير. نقدروا ناكلوا les pâtes بالقمح الكامل كميات محدودة ونحافظوا على اللياقة تاعنا والصحة. بالطبع اليوم يكون مع les pâtes extra، donc جيت لهنا pour expliquer parce que درت un repas، préparé un plat ب les pâtes complètes، OK، بالقمح الكامل، ومدينا النصائح par rapport à ça باللي فيها الالياف اكثر، surtout des conseils صحاب diabète parce que ما كانش un pic d'insuline et tout. مدينا نصائح وطيبنا وكلينا وجات بنينه بزاف. بعد الشتاء وبعد الصيف والحلاوي والخروجات و la crème، واش هو النظام اللي لازم يكون في هذا الشتاء؟ Alors في الشتاء لازم نبروفيتيو بزاف parce que déjà في البرد الانسان عنده une tendance، c'est-à-dire ماشي يحرق اكثر les calories. علاش؟ parce que البرد يفرض عليك تزيد في درجه الحرارة تاع الجسم، باش تزيدها نتايا لازم عليك تحرق الحريرات، donc حاجة مليحة باش تحرق الحريرات اكثر في الشتاء. Déjà هذا اول شيء. La deuxième des choses، في الشتاء ما عندناش وين نخرجوا، ما عندناش دخلات وخرجات و voyages وتحواس et tout ça، donc du coup الانسان يقدر ياثر نفسه ويدير des séances de sport، يكون منظم اكثر كي يكون في الشتاء خير من الصيف. مع البقوليات شوية غالية، واش تقدر تعوض باش يعوضوا؟ parce que في الجزائري ياكل عدس، اللوبيا، الحمص في الشتاء، مع الغلا تاعهم شوية واش يقدر؟ والله شوف، مع الغلا تاعهم شوية يقدر يعني يعوض، donc déjà يقدر يدخل في les pâtes ثاني، ما تنساش فيهم النشويات وشنو ما فيهمش بروتينات كيما البقوليات، donc التعويض راح يكون malheureusement كل يوم حتى l'escalope de poulet، الدجاج واللحم راهو غالي بزاف، donc يبقى الحمص شوية plus ou moins، يقدر يعوض اللوبيا بالحمص، الحمص les plats تاع الحمص بنان بزاف وياكل يعني raisonnablement. Malgré tout يبقى البقوليات بلاصتهم بزاف بزاف مهمة في المطبخ الجزائري. يتلاقى سمير بن عيسى مع الناس، العائلات هكذا، النساء الكبار كذا، وش هو السؤال اللي يطرحوه اكثر شيء عليه؟ اشوف، السؤال الشائع قايتك حبيت ندير ريجيم واش ندير؟ هو سؤال اللي لازم له une réponse اللي تطول شوية ولازم لك un diagnostic et tout ça، mais هذا هو اول سؤال الناس كاع والاغلب يسقسوني هذا السؤال، حبيت نشيان واش ندير؟ Donc في Extra pendant le salon تاع Alors هذا في la foire de la production algérienne، رانا هنا مع les pâtes extra، donc درنا une journée d'informatif، يعني دخلنا مع يعني الشعب اللي جاو معنا والناس وتكلمنا، عطيتهم نصائح tout ça، en plus درنا un plat très healthy، très équilibré، كليناه ورانا مع les pâtes extra في هذا le salon. Tous les jours راك هنا تقريبا؟ ماشي tous les jours، راني اليوم اخر اليوم معايا، mais مازال هنايا يجوا معاهم يعني des chefs، des personnalités publiques اللي راح يشرفونا في les plateaux وهنا في le stand تاع في ال pavillon U مع les pâtes extra بن حماد. نعرفوا باللي في الريجيم ولا في الاكل الصحي كاين نهار وين كاسيف شوية، انت واش باش تكاسي في هذاك النهار؟ خلطها، انا الحاجة اللي نحبها بزاف ونحب كي نكسر بها، نحب بزاف الكارانتيطه بشوية هريسه، كمون et tout ça، donc نضرب فيها ونزيد لها من الاخر، نضرب كارانتيطه كي نسى je casse le régime، قرع حمود بيضة شحال بنينه، يا بداك ناكل زوج كاسكروطات. Merci beaucoup. ربي يعاونك زبير، ربي يعاونك. La tiède. فوق ما يخبز التخمر.